بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله، أوله وآخره، ظاهره وباطنه، سره وعلانيته. اللهم لك الحمد حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيدك. اللهم لك الحمد عدد خلقك ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك ويسر لنا من خزائن علمك يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واختم لنا يا إلهنا بخواتم الصالحين والصالحات السعداء. واغفر اللهم لنا ولمن صلح من آبائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا النبي الكريم عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. نحمد الله سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلال وجهه وبعظيم سلطانه، فله الحمد حتى يرضى ولا حول ولا قوة إلا به. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسقاع الله تسلا ينغي وسقاع الله يرقبنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. السو إن شاء الله نسول عن درس من الدروس المهمة، درس من الدروس التي ينبغي لكل واحد منا أن يتفقه في هذه المسائل. في هذه المسألة خاطر دق نشرة قاع بالي قنحت سجن غلا يقلز، سواء درجز نطمطوط نضبزان نضزعلوك دي قنشرة لا يخلو قنحد استجنغ إلا ويتعرض له في حياته كل يوم، ألا وهو الكلمة وأثرها. السوء إن شاء الله في هذا الدرس أنسول عن الكلمة وأثرها. رب سبحانه وتعالى النبي الكريم عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم يويند آيات بينات وأحاديث نبوية شريفة سولا عن الكلمة وعن أثرها. دق نشرة ممكن يغلب السجن لان اللي قرا ناس الحساب لا ركب دق نشرة لان يعني وجد زعلوك في حين رب سبحانه وتعالى إلى غرس جاسق المعنى لان دزعلوك. ولهذا أن رب سبحانه وتعالى في محكم تنزيله أديني قال الله سبحانه وتعالى: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. كذلك رب سبحانه وتعالى أينني في محكم تنزيله: وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم. كذلك أن الرسول صلى الله عليه وسلم أديني إن العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات، وإن العبد لا يتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. السوء إن شاء الله سبحانه وتعالى في هذا الدرس الأول أنسي والديس عن الكلمة الطيبة وأثرها، ثم إن شاء الله سنتكلم في الدرس الثاني عن الكلمة السيئة وأثرها، وأخيرا نختم بحول الله سبحانه وتعالى ببعض النصائح العملية. أولا وقبل كل شيء، قبل ما نسيول عن الكلمة يبها أمش نسيول عن اللسان. لسان إلسن لا يساوى لا يلقي بالكلمات
مهما كانت هذه الكلمات إلسو يمانس هذيك نعمة عظيمة وعظيمة جدا. رب سبحانه وتعالى وشان هذه النعمة نعمة اللسان يجوز رب سبحانه وتعالى دقن السبب لعدة وظائف. من بين أهم وظائف اللسان هي التذوق. يعني رب سبحانه وتعالى كل حد استجنغ لي وش سجن شغل يقلبوا أبو رطوار ضبزان أدي نجم أدي عادي تحس السيسبة يقشر إلا يحمان نغض صماد نغض مرجاز نغحلو، يعني يتذوق به الأكل الذي سنسيس الحرارة يعني ديك الوظيفة. كذلك من الوظائف اللسان المساعدة على المضغ والبلع. رب سبحانه وتعالى يوشان غيلس باش كان نعاون ما عاد يقن حد يتت أدي نجم أدي عادي يسحرش، يعني يسحرش المعاش يطاجل دمطنيت لا يميس باش تمضغ دا وحدي، ومن بعد كذلك يعينه على بلع ذلك الطعام. كذلك رب سبحانه وتعالى يشان نعمة اللسان من أجل الكلام من أجل البيان، وهذه نعمة عظيمة وعظيمة وعظيمة جدا. سواء من أن رب سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بالتنيني الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. رب سبحانه وتعالى نتا يسلم داس بنادم البيان. رب سبحانه وتعالى يشانغ اللسان حتى نستطيع أن نعبر به. كل حد السجن مع عاد أطفال ضبزان الدلالة دي بدا يلمد أوالي دي عادة دين الجم أضياوض في بتقدم العمر دي ممكن هذا عادي تعبر، يعني مي عادي يخصي قنشرة يخصي يخصاص دي قنشرة هذيك اللي بيقنشرة يخصي قنشرة يخصاص السيو دي قن تعبير يخصاص السيو ديك الرسالة دين الجم دي السيول. يعني وتوني ديك نعمة عظيمة وعظيمة جدا. في حين النف مثلا الحيوانات رب سبحانه وتعالى وسوشي اللسان التي تتكلم به وسوشي نعمة البيان، في حين رب سبحانه وتعالى شنين يشانغ نعمة البيان وأعظم بها من نعمة. يعني كل حد سجن هذه نجم هذه يعبر السيس يعني لن يجي لن مسنولس يبين دي قنشرة يخصي قنشرة يخصد الصيود قنشرة هذه المدي قنشرة قاع رب سبحانه وتعالى يشانغ نعمة اللسان من أجل التواصل بين بني آدم. قل حد باش يتواصل معي قل حد وضع يتواصل من خلال الكلام. يعني والبنادم يتسن النعمة نيلس يعني عن الكلام غير قبل حد وجي السوال نغا حد ممكن ادي زعلك كدولي الزاغف سوال وممكن ادي عاد باش كديس نغاس يصابوا بمرض نغدين الا ندي عاد باش كديس ادي يعبر سكن شرط عاد يوعر غيفس باش كديني يا ودي بالسنوه مانات سوا نغا ودي قشره باش كتشغ يخصديني قشره يعجب ادي باش كديس السيول يعني ازدي سوال يوعر امش ممكن ولي السيول وقت دي القيمه الحقيقيه لهذا اللسان. يعني كل حد سجن يتصور وكان اللي يتعاشى من غير لسان مش عاد يتعاشى. ولهذا كل حد السجن غير مطالب بأن يحمد الله سبحانه وتعالى، إلا مطالب بأن يشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة، نعمة اللسان ونعمة البيان. رب سبحانه وتعالى يشانغ إلسو باش كتنحمد باش كتنشكر باش كتنذكر باش نقوم به بما يعود علينا بالنفع في العاجل والآجل. الناس مارو أندول إلى الآية الأولى أن السؤال مارو عن جانب الأول عن جانب الكلمة الطيبة. الكلمة الطيبة وما أدراك ما الكلمة الطيبة. رب سبحانه وتعالى يشرق مثال باش كان يقرب السيس هذا المفهوم مفهوم الكلمة الطيبة بمثال حي بمثال واقعي. بتنيني رب سبحانه وتعالى ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة أولا وحدي. رب سبحانه وتعالى يشان السيس المثال كشجرة طيبة أنك شجرة طيبة. وفي الحديث النبوي الشريف الرسول صلى الله عليه وسلم يبين أن الشجرة الطيبة هي النخلة. الشجرة الطيبة هي النخلة أصلها ثابت وفرعها في السماء. يعني التفدي زورانس وتن التمورت وتنا لدي فرعها عند فرع الشجرة عند الأغصانس. يعني أنت الزيت غير زورانس التمورت لدي انتهى توليا لجنة. هذا دليل على سموها دليل على يعني علوها دليل على أن رب سبحانه وتعالى يشاس من يعني رب سبحانه وتعالى يجو تزداد الكثير من الفوائد. أنني رب سبحانه وتعالى توتي أكلها كل حين بإذن ربها. رب سبحانه وتعالى جو الكلمة الطيبة مثل الشجرة الطيبة. يعني تعادى غير آثار طيبة، تعادى غير سجن مذاق طيب، تعادى غير آثار طيبة،
يتعادى غير سكت رائحة طيبة. كذلك رب سبحانه وتعالى يجو في الشجرة الطيبة أنها تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. يعني ماشي انت زدايت تشغلت تشلت سقاسة تقيم تزديت دي سقاسة ممكن قرن ممكن وجار القرن، وهي دائما تمدنا بالثمرات وتمدنا بالتمر وتمدنا بالمنافع، أموني فقط فيما يتعلق ب أين كثمار، ونسيول عن الظل الذي يعني أنتش تزديت الشجرة الطيبة، ونسيول عن المنظر الجميل الذي تعطيه الشجرة الطيبة، ونسيول عن يعني تعطي بيئة جميلة. يمكن يعني في ديس شجرة طيبة عدس كثير من الأشجار، الكثير من النباتات، ربما حتى حيوانات تستفيد منها. يعني رب سبحانه وتعالى يجو في الشجرة الطيبة يعني آثار كبيرة وكبيرة جدا. فالكلمة الطيبة يعني تني ممكن واللي نقرا يصلح حساب رب سبحانه وتعالى الغيرس يعني أديم كان يجنح هذا ديوي كلمة طيبة لا يلقي لها بالا يصند ربي ماني التصوت. وهذا ما قاله الرسول صلى الله عليه وسلم بالتنيني إن العبد لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات. يعني أديم كان يجنح دي مسلم السيول كلمة لا يلقي لها بالا، ما يلقي لها بالا يعني كاع اللي جالس يقل الحساب كاع ولا يطلع على الحساب، ماشي لا واسي قرا شنيا ولا جيس جيس يقول لي زامبو ولا جيس يقول اول خفيف اول التاوي طاضو بالنسبه ينشنين يتبين اول التاوي طاضو اموني لن تاوي البال نغموني، ولكن في الحقيقه رب سبحانه وتعالى ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد. بنادم كاع يقنا ولا ينتقصص الا ويسجل اما له واما عليه. يعني ديك المسؤولية كل حد السجن لابد أن يستشعر هذا المعنى أن الكلام مسؤولية. أولا ديك المسؤولية إلا غير سيكون خطر عظيم جدا، إلا غير سيكون منزلة عظيمة جدا عند الله. أين تياري أني قاعد يسيول رب سبحانه وتعالى لجاس ملائكة يسجلون عليه كل صغيرة وكبيرة. كل حد السجن أدب يقسي مانيك نشي كاع وسيلة يتسلى طبزان داز علوك درجة طمطط قبل ما يسيول أي كلام لابد يستحضر هذا المعنى أنه لا وسيلة ترقبت لا وسيلة ترين لا قارت. رب سبحانه وتعالى سيجازيه عن كلامه ولي قرب اللي غيدقنا ونشي قارة نشي تبياني يد للشرار شرا هامي غيك غدا البرك على بتاديس شغيل يغسل لغلي تعاود امثال هذه الكلمه تاع ساعات نقاريه تبين انا باللي كاع شغل المعنى، ولكن في حين هذا يمكن يقناول حد كاع يقرر الحساب هذا عاد غير سكت منزله عظيمه وعظيمه جدا. ماشي وش رب سبحانه وتعالى مثال عن الكلمه الطيبه يسن ضرب الاثار الماني اتزوان. نسيو لي مارو عن بعض يعني الجوانب العمليه عن الكلمه الطيبه، يعني كيف بتدفيت الكلمة الطيبة في حياتنا؟ كيف يمكن لنا أن نتعامل بالكلمة الطيبة؟ أولا وقبل كل شيء أصلا ما هي الكلمة الطيبة؟ أدنس الكلمة الطيبة أولا وحدي من سوى عن أولا وحدي عن الكلمة الطيبة. أول ما يتبادر إلى الذهن هو ذكر الله سبحانه وتعالى. رب سبحانه وتعالى يشان هذا اللسان، هذه النعمة العظيمة، هذه النعمة الجليلة. أول شيء حتى نحمد الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة أن نذكره أن نسبحه أن نحمده. أدعى لساننا ذكر بذكر يعني رطب بذكر الله سبحانه وتعالى. رب سبحانه وتعالى يخصش قد نذكره كثيرا، يعني خاطر عاد نذكره قليلا. رب سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور. يعني رب سبحانه وتعالى يخصش عاد نذكر الله ذكرا كثيرا، وني من الكلام الطيب ذكر الله سبحانه وتعالى. نسبح ربي نحمده نهلله عندنا يعني يصيرنا رطب بذكر الله سبحانه وتعالى. لو ستفت ما شاء الله أول زي ما في ذكر الله سبحانه وتعالى. أدي ريح معي ما ستفت تذكر الله سبحانه وتعالى، أدي تشرب الشاي يذكر الله سبحانه وتعالى، قبل ما تتص يذكر الله سبحانه وتعالى. يتعجب من شادني سبحان الله. ربي سبحانه وتعالى يشسك نعمة الحمد لله. أدي يعني التف دائما إلا لسانه رطب بذكر الله سبحانه وتعالى، خاصة النف منه يعني لن تزعلك يعني الوالدين التفتن لو رب سبحانه وتعالى يشس طول في العمر يشس كذلك لسان رطب بذكر الله. التفد
بما حاجه ممكن تزلط ديما تسبح ديما لا تذكر الوقت نزلط نخلي الوقت نزلط ديما في اوقات الفراغ لا تذكر الله سبحانه وتعالى. دون ديك النعمه ربنا ان شاء الله من الذاكرين الله كثيرا ومن الذاكرات. رب سبحانه وتعالى نص عليهم في القران الكريم والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. يعني اين الا نبها اين الا بل ضروري اين الواجب غفنا غنعاد نذكر الله سبحانه وتعالى ذكرا كثيرا. خاطر المنافق هل يذكر الله؟ نعم، ولد المنافق يذكر الله سبحانه وتعالى ولكن يذكر الله قليلا. إن المنافقين إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. ربي سبحانه وتعالى ولا يذكرون الله كاع أصلا ويجي قاعد ذكر النار يذكر النار حتى في التيت. كل حد السجن غادي يسول إيمانس منش لا يذكر ربي سبحانه وتعالى في اليوم، منش لا يستغفر الله سبحانه وتعالى، منش لا يتريح. هل إلا يتفق الوقت باش كاد يريح يذكر الله سبحانه وتعالى؟ لو ستفتشين يشغل الوقت وكان يدول مع إيمان ممكن قد نتزلط تبدا تقدا ان دوني ينتهي فيها ذكر الله سبحانه وتعالى عنده في اليوم. اصلا تزلطني بالك لا يتزلى يعني اصلا ربي سبحانه وتعالى جانا تزلط واقم الصلاه لذكري. يعني تزلط اصلا المقصد الاساسي من الصلاه هو ذكر الله سبحانه وتعالى. التفت ممكن الا اس كومبلي غير قد نزلطني لا تزلط دانكو هذه قد تزلط وليت تجي ولا توتره بات الا مع الامام يقدا الامام تواتر نغولي قضي يتشريا ممكن قبل ما اصلا قاعد يقدا غادي يبدا تواتر غادي يسلم التفتيل يتشرز ويتطغر يشغير في اي وقت يعني من اليوم ورد يذكر فيه الله سبحانه وتعالى. يشغل سيق الوقت يتلو فيه كلام الله سبحانه وتعالى، يشغل سيق الوقت يسمع فيه اي شيء يذكره بالله سبحانه وتعالى. وني ديك المشكل لندز علوك. يعني هذا يورث قساوة القلب. ما عاد يقنا حد وش يذكر ربي سبحانه وتعالى سيقسو قلبه. أول شيء الكلمة الطيبة هي ذكر الله سبحانه وتعالى. ثانيا قراءة القرآن. ربي سبحانه وتعالى أنزل علينا كتابه العظيم حتى نقرأه باش نتدبره نسن المعاني ونعمل به. أول شيء أن نقرأه. ربي سبحانه وتعالى إن في محكم تنزيله يعني فاقرأوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرأوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. يعني رب سبحانه وتعالى أمرنا بقراءة ما تيسر من القرآن. إن علم أن سيكون منكم مرضى هذا يمكن يقول حد عاد لا يمرض وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله. هذا يمكن يقول حد إلا في تجارة إلا يسافر من مكان إلى مكان ابتغاء فضل الله سبحانه وتعالى وابتغاء رزق الله سبحانه وتعالى. وآخرون يقاتلون في سبيل الله وسيلة في الجهاد. ومع ذلك فاقرأوا ما تيسر من القرآن. سبحانه وتعالى ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. رب سبحانه وتعالى لنبيه الكريم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث. يعني قراءة القرآن هو من الكلام الطيب. أوامر القرآن وما فيه من الأوامر وما فيه من النواهي وما فيه من الحكم وما فيه من الأمثال دينا رب سبحانه وتعالى يردس من القصص هو من الكلام الطيب ومن الذكر الطيب. وان كل حد استجنق بها ان يكثر من ذكر الله سبحانه وتعالى ومن تلاوة القرآن وقراءة القرآن. بعد يقول حد عاد يعز من القرآن كل حد استجنق سيمانك يحاول عاد غير في يومه ورد عاد يعز ما تيسر من القرآن. وسيمكن يقنواس رب سبحانه وتعالى لا يجانا اوقات يعني بتوسيمكن يقناس دائما ولتعيدي هاتي عقب غيفس ممكن يمكن لا واسغ هاتي عقب غيفس شهور ممكن اكثر سنه واكثر من سنه بالك عمري مي يرزم القران عمري مي يعزم القران دون ديك مشكله ندز عليك يورث البعد عن الله سبحانه وتعالى يورث قساوه القلب يورث الكثير من المشاكل. بخلاف من حد الله يكثر من ذكر الله سبحانه وتعالى بتلني رب سبحانه وتعالى الا بذكر الله تطمئن القلوب. ما عاد يقول حد يعني يكثر من قراءه القران دائما مرتبط بالله سبحانه وتعالى دائما لا يعني لا يتسلى اولا رب سبحانه وتعالى لا يعزم اولا رب سبحانه وتعالى غير علاقته بالله سبحانه وتعالى علاقه قويه. كذلك الكلمه الطيبه خاطي فقط يعني ان لا نداول بل بنادم ولا مع ايمانس بعد عاد يقرا الكلام الطيب الكلام المشجع الكلام الذي فيه خير الكلام الذي فيه امل الكلام الذي يعني الا بعض الدراسات تذكر أن الكثير من الناس في حديثهم الداخلي يلاقي الكلام لنسواليس يعني يعني لا يتسلى تحد بلا يلاقي الكلام داخلي بنادم يسواليس مع ايمانس ولا حد اللي يتسلى لا يسوال انت مع ايمانس.
في الكلام الداخلي في الكثير من الأحيان إلى بعض مدن التفتن يعني في ديما السوال في كلامهم الداخلي، يعني السوال مع مانس كلام سيء، كلام خبيث، كلام غير طيب، يعني يرقب بيمانس يخسر، يرقب بيمانس اللي يقد الفقر، يرقب بيمانس اللي خسر ينجح، يرقب بيمانس باللي وتنجم ياوض، يرقب بيمانس والو انت شي، يعني مع مانس اللي يسول مع مانس باللي يعني اللي يتقد بالك، يعني اللي يدير الحسابات دوش شيمن وكان تزويغ وكان تخدم ولا خص غدا وضغ وكان زوغ تجي ولا خص غد نجح وكان الزوغ يفلاني ولا خص يجي الخير. التفت دائما في كلامه الداخلي يعني في حديثه النفسي جالس ديمانس لا يثق في نفسه. التفت جالس ديمانس الكثير من الهواجس السيئة يتجت يعني السوالسيس مع مانس، في حين هوني غير سجن أثر سيء وسيء جدا على نفسية الإنسان. هوني لا يتجه ليتبرمج مانس، يبرمج نفسه على الفشل، يبرمج نفسه على الكسل، يبرمج نفسه على الخسارة، في حين أنه الكلام طيب يعني بنادم ولا مع مانس لا يحتاج الكلام الطيب، هذا عاد تشجع مانس باللي أتصوير ربي سبحانه وتعالى ينجح، ربي سبحانه وتعالى يصعد، ربي سبحانه وتعالى الباب الخير واللي خصه يخذلوني مهما كان الامر، نشي اللي الثقه الكامله في الله سبحانه وتعالى. يعني لا يذكر ربي سبحانه وتعالى امله في الله سبحانه وتعالى دائما الا يشجع نفسه داخليا، دائما الا غيرس والتعيدي غيرس الكلام الداخلي، يعني لا يبرمج نفسه سلبيا باللي ولا خصها ربح ولا خصها يخسر ازدياس الفقر، ادي خسر ازدياس الفقر، ازدياس المشاكل، ازدياس والناس يصار وكان زادي يبدا خدام ولا خصها ادي خدام وكان غادي زواد يبدا زوادي قدام باش كذا يقاولوا ولا خصها قبلا وكان يجو كان ادعى دائما الى يعني اصي صار كان حادث ضرب الظن ديال ممكن من الشيء الصغير تجي سكت القبه تزعلوك الا في حديثه النفسي فقط. في هذا الصد تو ديك الحكايه تيقنواس رجال خصها زواد ادي سلف سجن، خصها دي سلف سجن يقول لك ريك قيم السلايد مع مانس انه مارون شي وكان يعني تقيم دا طاكسي سومبان ادي زواسيني سلفي الكريك وكان زاسيني سلفي الكريك ايني شتشي كيف علاش غتشلي الكريك غتكروصاش غتشلي الكريك ومن بعد بقع وكان زوا ومن بعد ايني هاميت يبات تكلب هاد الكريك ياك وكان زاشتوش غير مارو من ما يترتيد هاميتو سيدي الوقت وليس لا يدير الحسابات ومن بعد يزواصيل يعني تلمو لا يساوي معي مانس لا يساوي هذا الكلام السيء غير يوض مع باب الكريك انه يزدب باسي فاز الناس الكريك تجيش غيرك الجزنو اللي فيه مراد شرا هامي على خاطرش لا يرقب يعني غير دائما الظن السيء هذه عاد دائما يعني اللي يرقب يعني كلامه وحديثه النفسي الداخلي دائما حديث سيء. كذلك في نفس السياق في نفس الصدد دائما الكلام السيء يعني ولا مع النفس بنادم يبهد ديما لا يظن السيء بمن ظن السوء بمن حوله، يظن بنفسه الشر، يدعى دائما الا غير يرقب دنيا ديما التبرشانت. يقنوا دق لاموني دزعلوك ديما يرقب يمانس محقور، ديما لا يرقب يعني حديثه النفسي دائما الا سلبي، الا يرقب يمانس ديما محقور، ديما وليت تشناس الحقص ديما الا موني يقنوا سنان ديني صحابة الدرس قال السوء الا يرقب ديما الا ماس لا محقور السوس نجيك تونت تزعلوك تنجرت كاع تونت تاوينغ باش كتنجيك تونت تاع تزعلوك باش ان شاء الله هذه ويا سيمارو يعني باش كذا هذه السن بالليل لا ولي محقور هذا بلا تهلاضيس وني خاطرش وني غاس يكون اشكال وجه يرقب عاد ديما يعني غاس حديث نفسي داخلي سيء عاد ديما ينقى النقص. خلاص جينا نريحن يجو تونس يسد شبر تونس سرقة تونس الله يبارك تزعلوا ان ناس بتموني تونتك تزعلوك تاوي سنتون تاوين ومقدمين شلان يعني دائما الا غير دائما التفكير السلبي الحديث النفسي السلبي وني لا يؤثر كثيرا في النفس، يؤثر في يعني يسبب امراض، يسبب القلق، يسبب الكثير من الامور. وني بالنسبه لي الكلام الانسان مع نفسه الناس يماروا كلام الانسان مع اقرب الناس اليه. رب سبحانه وتعالى اننا عن بالتنزد اقرب الناس والديه، اقرب الناس الى الانسان والديه. رب سبحانه وتعالى اننا ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. يعني بنادم مع إيمانس على السوى والده حتى في الحديث النفسي الداخلي مشينا كذلك بالنسبة لوالديه
يعني دي عاد اسم ربي سبحانه وتعالى يسلم لنا ربي ارحمهما كما ربياني صغيرة. دا عاد يدعو ياس الوالدينس وتعدي الوالدينس كاع عين الجينس ولا يتذكرهما بدعاء. أول شيء عاد يدعو لهما في صلاته مثلا توفانا، دا عاد يرسل لهما أطباق من النور والرحمة بالدعاء، ينوي لهم يعني دائما يذكر الله سبحانه وتعالى ويقوم بأعمال صالحة وينوي ثوابها وأجرها لوالديه. يعني بنادم يعني عاد تعيد يدق حد اللان شقار يعني دبرهوش يعني كاع يعني جنس الوالدينس يعني لا يقول لهم كلام طيب بالدعاء. هذه عاد ميعاد يعني هذه عاد قرسني قنا ولا اصني رطب الخاطر نصنا عاد دائما لان خاصة بتلان ديز عليك عاد ميعاد يقنا حد داز عليك ممكن عاد ولس دبزان هذه اولي قن دبزان ممكن هذه عاد اتيغاط الحال عاد صوم مني يبها سيني اولا دا وحدي اصير رطب الخاطرس دير قبت لا يخصص السي قنا ولا نبها قنا ولا نطبع اسيد ربي سبحانه وتعالى بالخير. هذه عاد دائما يكثر ويشكره ويقر الى شي ساعات انت بالنا شغل ديال سكن قناره الوالدين سداوني كاش غادي بلا مزيتو قال ماما تيويز يعني قالت جاسي قن اسمو دي قن اغجرنا دا من سينا ديالين بلا مزيتها لا تمودس ممكن الى ضب الزان السر سمو راس اللي يرقب بلا مزيتها تسير بتتزوا طريق تدرت بلا مزيتها في حين يعني هذا يعني الكلام الطيب يعني دي قشره خفيف في حين ان اجره عظيم وعظيم وعظيم جدا. مشينا الرسول صلى الله عليه وسلم يعني ان العبد لا يتكلم بالكلمه من رضوان الله لا يلقي لها بالا يرفعه الله بها درجات. رب سبحانه وتعالى اتسل الى درجات كبيره وكبيره جدا انت لم يكن يتصورها اصلا. عاد صوم من بنادم عاد يستكثر الخير يرقب مثلا قن شرا الوالدين السبها سينا تنبغون يحفظ ربي يطول عمرهم ربي ونوش نتمني ربي ان شاء الله النجازه ربي ونوش الجنه بنادم هذا يولف فيما امثال هذا الكلام طيب خاطرش اشكال الا وسي تلقيس ولي والف يعني ولي والف الدعاء ولي والف الكلام الطيب هذه عاد ديما ضمير جاز. كذلك الكلام الطيب بنادم يسوي الكلام الطيب مع زوجته بتا غير سكت مطوط تسوي لك الكلام طيب ولي تعيدي ديما الا معاس يعني عمروا تسليسيس قناوال دا واحد يعمروا تسليسيس قناوال ديما كاعين للتجايس عمروا وسفرح والسوالو بالكلام الطيب. كثير من الاباء كثير من الامهات الكثير من الازواج يعني يقومون بالكثير من الاعمال للسج من فقط تلك الكلمه الطيبه من اولادهم تلك الكلمه الطيبه من ازواجهم. يعني لا نبخل بهذه الكلمة الطيبة. هذه الكلمة الطيبة غير أثر طيب يعني تج المحبة تج المودة تج العلاقات حسنة تج يعني تيش راحة البال تيش الطمأنينة تيش الخير الكثير في الدنيا والخير الكثير في الآخرة. كذلك بنادم كذلك يعني مع رفاقه يبقى هذا عاد غير كلام طيب. الزوجة مع زوجها الزوج مع زوجته دائما عاد غير كلام طيب يعني وللتعيدي البنادم ديما يعني غير يعني اول ضمير جاز اول صغيده سبيه اول صغيده يعني غير اول دوشين في حين بنادم عاد الا وسشيني وني حدني يلسس يحلو ان السكر ان تممت هامي لانه دائما يعني عود نفسه على الكلام الطيب على الدعاء دائما اللي يدعو ربي شوش الخير باش وش الجنه ربي ان شاء الله جديش تنمرت كاع واسي جودي سيق الخير كاع واسي ملاقات كاع واسي دائما التفت مبتسم التفت يعني دائما متفائل ديما يرقب بايجابيه وني غير سيقن اثر طيب وطيب جدا على الانسان غير سيقن اثر طيب جدا على المجتمع غير سيقن اثر طيب جدا على الاولاد يقن حد غير سيقن نارا هامي هذه عاد مادام تكلمت عاد غير تشق النار هذه عاد يعني عاد يحسن اليك شتي كذلك احسن اليه بالكلام الطيب عوده سلم داز بعضنا ان شاء الله لازم ندلمد يعني حتى انه فيها يعني حكانيك الحكايه قنواسك كت مطوط تخص عني التزوات بساسيني قنا والدا يبها يرجازس يلا تنا قنوا صموني زوان قن كتسيسي ليالي ولينا نجا مقرانا مونيض الصيف الا دي السقنيوره مني يبها توس خصها تسوي لي قناوه بها مع رجاس ناس خصها ناس باتي ترقب الدنيا جنه لا تسجوا مثلا رقب اختازيري يا سيدي شمان تازيري تسجوا باش قنا والده وحدي يعني ناس باتي ترقب الدنيا جنه الناس بتانا ناس تازيري ناس هي اللي رقبوا على عميغنا
يعني لا وسيله القس، يعني غير سكن جفاف عاطفي، جفاف في العبارات، جفاف في الكلمات. يعني وني يعني يعني العلاقات، يعني في جانب العلاقات التف دائما غاس مشاكل في العلاقات، غاس مشاكل في العلاقات مع والديه، غاس مشاكل في العلاقات مع اصدقائه، غاس مشاكل في العلاقات مع زوجته هامي، خاطر الشيء سخاتي دا وحي. ولهذا الكلام الطيب غير سيكون اثر كبير جدا، اثر على الانسان يعني في حياته اليوميه، دائما متفائل، ماشي في يعني حد يبعث برسائل، حديثه النفسي حديث طيب، ما عاد يساول مع الوالدين كلام طيب، ما عاد يساول مع طرواس كلام طيب، ما عاد يساول مع وسكاع الا معاز في من يعني من رفاقه، من جلسائه، من احبابه، من كاع وسي ملاقات ولا وسي ولتي السنين يا ولد وحي والخسير دولار الشهر العكس تربح ديك، يعني ما حتى ملاقي ديك الا وستفت بالك ولا ملاقي يقنحت كاع ولتي السن تربح مع سكنا ولد العيب بالك السقام تغلى عاد صوم من بنادم. يعني الكلام الطيب يكثر بدعاء الخير، يكثر بالثناء على الايجابيات، تقصد يقن شيء ايجابي ان هذه عاد يعني ان يعزز، تقصد شيء ايجابي ان يكثر، هذه عاد كلام طيب. نتصور ما عاد غرنا الكلام الطيب جرانا بعضنا بعض، مع بنادم عيمانس، مع وسيله معاس، مع كاع الكلام الطيب، دائما المجتمع يعيش حياه طيبه، يعيش يعني بايجابيه، يعيش الى يعني عديس هذه الاثار غير اثر طيب في المجتمع، غير اثر طيب في انجاز الانسان بحد ذاته، ما عاد حد متفائل، هذا عاد انجازه اكبر في الدنيا، هذا عاد رب سبحانه وتعالى اسيوش الجزاء الاوفى في الاخره، اسيوش الجنه التي عرضها السماوات والارض، هذا عاد كذلك السنه ديال دخل الجنه لا يسمع فيها لغوا، لا يسمع فيها الا سلاما. رب سبحانه وتعالى ان يجمل الذين لسانهم طيب وكلامهم طيب ولا يقولون إلا طيبا. نسأل الله سبحانه وتعالى الهداية والتوفيق والسداد والرشاد، وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على جميع الأنبياء والملائكة والروح والمرسلين أجمعين وسلم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم الألباب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.